أين الطالب بدم المقتول بكربلاء أين المنصور إلى من اعتدى عليه وافترى أين المضطر الذي يجاب إذا داب أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى أين ابن النبي المصطفى وابن علي المرتضى وابن خديجة الغراب وابن فاطمة الكبرى بأبي أنت وأمي ونفسي لك البقاء والهمام يا ابن السادة المقربين يا ابن النجباء الأكرمين يا ابن الهداة المهديين يا ابن الخيرة المهذبين يا ابن الغطارفة الأنجبين يا ابن الأتائب المتهرين يا ابن الخضارمة المنتجبين يا ابن القماقمة الأكرمين يا ابن البدور المنيرة يا ابن السرج المذيب يا ابن الشوب الثاقبة يا ابن الأنجم الزاهرة يا ابن السبل الواضحة يا ابن الأعلام اللائمة يا ابن العلوم الكاملة يا ابن السنن المشهورة يا ابن المعالم الماثورة يا ابن المعجزات الموجودة يا ابن الدلائل المشهودة يا ابن الصراط المستقيم يا ابن النبأ العظيم يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله علي حكيم يا ابن الآيات والبينات يا ابن الدلائل الظاهرات يا ابن البراهين الواضحات الباقرات يا ابن الهجج البالغات يا ابن النعم السابقات يا ابن التواب المحكمات يا ابن ياسين والذاريات يا ابن التور والعاديات يا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى دنوا واقترابا من العلي الأعلى ليت شعري أين استغرت بك النواب بل أي أرض تقل كوثرا أبرد أو غيرها أم ذي تواب عزيز علي أن أرى الخلق ولا تراب ولا أسمع لك أسيسا ولا نجواب عزيز علي أن تؤيت بك دوني البلوى ولا ينالك مني ضجيج ولا شكوى نفسي من مغيب لم يخلو النار نفسي أنت من نازهم ما نزوى النار نفسي أنت أمنية شوق يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكرى فهنا نفسي أنت من عقيد الزن لا يسامى نفسي أنت من أثيل مجد لا يجارى نفسي أنت من تلاد نعم لا تضاب نفسي أنت
من نسيف شرف لا يصاب إلى متى حار فيك يا مولاي وإلى متى وأي خطاب أسف فيك وأي نجواب عزيز علي أن أجاب دونك وأناغاب عزيز علي أن أبكيك ويخذلك الوراب عزيز علي أن يجري عليك دونهم ماجرا.